وفي نحن نجلس هنا في الاستوديو وفي الجاليري نرى طفلا صغيرا يرتجف من البرد، وكل ما يمكننا فعله هو الاستمرار في التغطية. نحن نجلس هنا في الاستوديو وفي الجاليري نرى طفلا صغيرا يرتجف من البرد، وكل ما يمكننا فعله هو الاستمرار في التغطية. مرحبا عمو. أهلين. يعني عمو هلق أنت عم ترجف، هو السؤال معلش خلي المشاهد يعرف إيش اللي صاير. أنت عم ترجف، بعد شوي لسه بيصير برد أكثر. شو عم تعمل؟ كيف عم يعني ما بعرف شو بدي أقول لك، كيف عم تدفي حالك؟ الله بدبر له زيي. والله الله بدبر. تمام. إذا حياة كما سمعتي، كنا هنا من ريف إدلب. إليك حياة.